السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. احنا النهارده طبعا كل سنة وانتم طيبين. اهم حاجة في ليلة الإسراء والمعراج. كل سنة وانتم طيبين، كل سنة وانتم بصحة وسعادة، كل سنة وانتم بخير. يا رب يعودها عليكم السنة الجاية والشهور الجاية كده باليمن والبركات، لا فاقد ولا مفقودين يا رب. دلوقتي احنا هنتكلم يا حبايبي عن ريحة الفراخ والطيور في البيت. عن ريحة الفراخ والطيور في البيت. انا هعمل لك حاجة تقضيلك على ده كله وتخلي لك البيت عندك ريحته زي ريحة الفنادق. يعني الريحة بتاعته جميلة كده، مش هيبقى له ريحة اي طيور خالص ولا اي حاجة. في ناس كتير بتربي على السطوح او بتربي في البدروم او بتربي في اي مكان خاص بيها في البيت او قريب للبيت، فطبعا الريحة بتبقى في البيت نفسه. فانا هقولك على الحاجات دي بسيطة جدا، والحاجات دي انا بعملها في بيتي وبتخلي ريحة البيت جميلة جدا جدا جدا، وبتمنع عندي اي ريحة كريهة في البيت. ماشي، هقول لكم انا ايه هي الحاجات دي. معاكم يا حبايبي الحاجات دي قدام منكم اهي. قشر البرتقال اللي عندك انا قلت قبل كده مره ما ترميهوش لان له فوائد جميله جدا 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 وكتيره. قشر البرتقال او قشر الاستفندي. اول حاجه احنا ايه عندك هنا؟ قشر برتقال. قشر برتقال اهو عادي ان احنا مقشرينه. ماشي، ده قرنفل. عشان اقول لكم القرنفل عندي انا ما بستغناش عن القرنفل. دي قرفه، وممكن بدلها القرفه العيدان. القرفه العيدان دي فانيليا. دي فانيليا. خلاص، يبقى انا هاخد المكون ده كله هعمل فيه ايه؟ تعملي فيه ايه يا ام عبده؟ عشان انت بتقولي هتمنعي الريحه من البيت، اي ريحه كريهه من البيت. انا هقول لك دلوقتي هنزل يا حبيبتي بالقشر البرتقال قدام منك اهو. انا نزلت بقشر البرتقال وهنزل بقيمه 10 قرون قرنفل. القرنفل المسمار اهو قدام منكم اهو. خلاص يا حبيبه قلبي، وهنزل ماشي كده يا حبايبي. انا نزلت بالقرنفل بقشر البرتقال. هنزل بربع معلقه قرفه. ربع معلقه قرفه. في قرفه اللي هي الخشب عادي بتحطيها وبعد ما بتغلي بتشيليها. ربع معلقه قرفه، حاجه بسيطه خالص، قرف من القرفه. خلاص يا حبايبي، جربوا الوصفه دي جميله جدا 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 للريحه في اي بيت، من اي ريحه كريهه ومن ريحه الطيور وفي الحاجات دي. وعايزه ترشي منها في مكان الطيور حلوه قوي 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 قوي. خلاص، وبنزل تاني ايه؟ بالفانيليا. كيس فانيليا. يبقى انا دلوقتي نزلت بالمكونات بتاعتي اللي هي قشر البرتقال قدام منكم اهو، والقرفه والفانيليا والقرنفل. طبعا احنا هنغلي الحاجه دي غلوتين 3 وتسيبيها نص ساعه. سيبي الحاجات دي نص ساعه، وبعد النص ساعه وبعد ما تبرد بتحطيها في بخاخه. وهي اصلا وهي بتغلي كده مش هتخلي عندك اي ريحه. يعني وهي بتغلي كده اصلا مش هتخلي عندك في قلب بيتك اي ريحه ولا اي حاجات من الريحه الكريهه دي، ومن ريحه الطيور بالذات، ومن ريحه البط بقى والعك بتاع البط، وانتوا عارفين نظام الطيور وكده. فانا معاكم اهو يا حبايبي، جبت لكم حاجه مفيده جدا جدا وحاجه كويسه للبيت. حاجه كويسه للبيت من ريحه الطيور ومن قلب بيتي برضه، لان انا ما بغرمش حاجه من بره، من قلب بيتي. حاجات كلها متاحه في قلب بيتي. انا بعمل حاجتي من قلب البيت، ما بروحش لا هنا ولا هنا. المعطر بتاعي اهو قدام منكم اهو، غلي غلوتين 3. يا على الريحه بقى، الريحه جميله. الريحه والله العظيم الريحه روعه. الريحه روعه روعه روعه. فانت دلوقتي بتتخلصي من اي ريحه كريهه عندك في البيت، او من ريحه الطيور، او لا مؤاخذه لو عندك مثلا ريحه بهايم او ريحه اي حاجه قدام منكم اهو. انا بعمل لكم الحاجه قدام منكم عملي وحاجات من البيت. قرنفل، قشر برتقال، فانيليا، قرفه. عندك الحاجات اهي غليت غلوتين 3. انت عامه هي بتغلي، انت بتحبي الريحه بتاعتها وهي بتغلي. ريحتها وهي بتغلي في البيت دي جميله. يبقى انا النهارده الموضوع النهارده عن الريحه الكريهه من الطيور ومن الفراخ. وعندك على السطح رشي. عندك عايزه تمسحي السلم حطي منهم. انت ايه دي؟ حاجه بتبقى مركزه، وما بتسيبيها نص ساعه كمان بتبقى مركزه اكتر. يعني هي بتغلي قدام منكم اهي، وبعد نص ساعه بتسيبيها
بتبقى مركزه اكتر، بتبقى مركزه ليه يا ام عبده؟ لان انا عايزه المستخلص بتاعها ده كله واللي بيطلع منها ده كله هحطه في قلب ازازه في التلاجة عندي. جيت امسح بحط حبه، جيت امسح السلم نضفت عند الطيور برش برضو حبه، السطح نضفته وكنسته برش برضو منه حبه، برش منه على الارضيه، برش منه في كل حاجه، رش منه في قلب بيتك، رش منه في قلب بيتك. جميل جدا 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 جدا. وجبت لكم حاجه النهارده اهي جميله وعلى قد ايدك ومن بيتك، ومش هتغرمي لها اي حاجه خالص، وتضيع اي ريحه كريهه او ريحه طيور من قلب بيتك وريحه الحاجات اللي انت مش حباها في قلب البيت. طبعا كلنا بنربي الطيور وكلنا بنربي الحاجات دي، فالحاجات دي اللي الطيور عامه والبط والحاجات ده بيعمل ريحه، فاحنا عايزين نمنع الريحه. بناخد حبه من دي بنمسح بيهم السلم، وبعد ما ننضف السطوح او المكان الطيور بنرش حبه منه. وادعوا لام عبده بكل جديد بتجيب لكم بكل حاجات جميله وجديده، وانا معاكم. وما تنسوش بقى بالاشتراك والشير وتفعيل زر الجرس. وبالنسبه للفيديو اللي انا عملته بتاع الحمام، انا ده واحده هي اللي قالت لي يا ام عبده تعالي صوري المحل عندي وكده ونزليه على القناه، وانا نزلته لها لان هي فاتحاه باب رزق لها، واحنا مع الناس اللي هم المبتدئين. وربنا يرزقها هي وعيالها يا رب، ويرزقها برزق عيالها، ويرزقنا ويرزق الجميع، ودعواتكم للجميع بالخير والبركه والهدايه، وربنا معانا ومعاكم يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.